صح. فالراجل بقى اللي عنده الحاجات دي يقول له لا غير بقى منطق حياتك، قبل ما اكتب لك علاج غير منطق حياتك. يقول لي غيره ازاي؟ اقول له رقم واحد تمشي كتير، ما ينفعش القعده دي، تقلل من اكل الدهون، السمنه والزبده والقشطه، هاكل بزيت زيتون او بزيت ذره او مسلوق ومشوي او ني في ني. وخام الكوليسترول. بلاش الملح، خلي اكلك دلع على قد ما تقدر، لان الملح بيرفع الضغط. بدل الملح حط ليمون، كمون، فلفل، زعتر، خل، بهارات. بلاش الحاجات اللي بتفور، المشروبات الغازيه لان بيبقى فيها صوديوم زيه زي الملح. بلاش العصاير المعلبه اللي في كرتونه لان بيبقى فيها صوديوم، مواد حافظه زيها زي الملح. بلاش الحاجات اللي تسرع القلب، الشاي والقهوه والنسكافيه. احنا عايزين نريح القلب، نريح الموتور. والقهوة؟ ينسون يعني كل الكافيين، شاي، قهوه، نسكافيه، كاكاو. طب اخد ايه مكانهم؟ ينسون، نعناع، كراويه، كركديه، او عصاير فريش طبيعيه. بلاش تاكل وتنام، اكله بالليل دي تبقى زبادي، تبقى حاجه خفيفه. امشي كتير، كل يوم مشي نص ساعه، وافضل وقت تمشي فيه علميا لقوا انه وقت الفجر. ليه؟ لقوا انه معظم الناس اللي بتجي لها ازمات في القلب او يجي لها قفله في الشرايين بتجي لها الصبح الساعه 8 9. فعملوا دراسه قال لك اشمعنى يعني الساعه 8 9؟ فلقوا ان في ماده معينه بتترسب في الدم اول ما الواحد يخش السرير وينام، والماده دي تقعد تزيد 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 تخلي الدم يبقى لزج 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 لزج. يا سلام بقى كمان لو في شويه كوليسترول والراجل ده كان بيدخن وعنده يقوم على جلطه. طب ايه الحاجه اللي تمنع الماده دي؟ قال لك ان انا اقطع نومي، اصحى في وسط اليوم. طب اصحى الساعه كام؟ 1 بالليل ولا 7 الصبح ولا؟ قال لك تصحى في اي وقت من 4 ل 6. طب واصحى وانام تاني؟ قال لك لا لازم تصحى وتتمشى. وعملوا في الدراسه دي، ما كانتش معموله في مصر، ان العيان يعمل تمارين معينه، وكتبوا ان افضل حاجه انه يعمل تمارين تشبه حركات الصلاه عند المسلمين، يعني ينزل راسه ويرفعها كده سبحان الله 5 6 مرات في الوقت من 4 ل 6. يا سلام، يعني قوم صلي الفجر. لذلك اللي يقول لي عندي ازمات كتير وتقول له قوم صلي الفجر ويحافظ على صلاه الفجر في جماعه، يروح يقول له النص ساعه مشي اللي انا عايزها منك، روح الجامع في ربع ساعه مشي في اول الشارع الجامع وارجع تاني. هذه تحميك من جلطات القلب وازمات القلب بنسبه 70 80%. مهمه جدا مستقبلا حتى لو هو عنده استعداد، حتى لو هو ما فيش حاجه لسه. كويس، عشان كده فرض مش سنه صلاه الفجر.